انا اسمي شيماء. انا واحده بتكتب، عامله كتاب اسمه رسائل هي. رسائل هي هو خطوه كبيره قوي انا اخدتها بعد خطوات كتير جدا في الكلام عن مشاعر تخصني. رسائل هي هو خطوه كبيره جدا انا اخدتها بعد محاولات كتير جدا. كتاب رسائل هي هو كتاب بيتكلم جزء منه سرد ذاتي عن مشكلات اجتماعيه تتعرض ليها المراه، من ضمنها طبعا مشكله التحرش الجنسي. الجزء الثاني هو رسائل من سيدات عن احداث وقصص حدثت بالفعل منهم. برضو من ضمنها انا بتكلم عن مشاكل مجتمعيه كتير، بس من ضمنها قضيه هي قضيه التحرش. قضيه التحرش هي اللي خرجتني من، او كتاب عن قضيه التحرش ده كان خروج من انا كنت عامله لنفسي قبل كده. مثلا قبل كتابتي عن التحرش في رسائل هي انا كنت شخص تاني خالص. كنت عايشه بتكلم من وراء حجاب. كنت ما اخدتش خطوه ان انا اواجه المجتمع دي الا بعد فكر كبير جدا. يعني مثلا من حوالي 5 سنين انا كنت شخص بيكتب على مدونة باسم مستعار عن المشاكل اللي هي بتحصل له، اللي هي اكبرها مشكلة التحرش. انا كان بيحصل لي تحرش جنسي، ويعني فكرة التحرش الجنسي اللي بدأت معايا من وانا عندي 10 سنين ادت الى شخص عنده عقد نفسية بيخاف ان هو يواجه المجتمع، منطوي، مش واثق في نفسه. كنت بخاف ان انا اقول الكلام ده اصلا لاي حد، مش ان انا اقعد قدام الكاميرا واقول الكلام ده. كنت من البنات اللي بيعتبروا ان هم السبب في التحرش، وان مشكله التحرش دي بتحصل لهم عشان هم فيهم عيب، وبالتالي هم ما دام فيهم عيب يبقى لازم يختفوا عن المجتمع. الموضوع ده اتصلح بعد ما بدات اخدت الخطوه مع نفسي ان انا ابوح بمشكلاتي، ابوح بعقدي حتى لو باسم مستعار. دخلت عالم التنوير، بدات اكتب، اكتشفت موهبتي في الكتابه، واكتشفت ان انا مش لوحدي، في كتير جدا بيتعرضوا للتحرش الجنسي في مجتمعنا وبيسكتوا، بل على العكس بيحاولوا ان هم حتى ما يفكروش نفسهم ان هم بيتعرضوا بالحاجه دي، وبيعدوا كده حياتهم علشان حياتهم تمشي في سلام. نقطه هروب ما اعرفش، ولكن كان لقيت ان كتير كده، لقيت ان انا كمان بقى عندي قوه اكتر ان انا اواجه نفسي بمشكلتي انا النفسيه. انا عندي ايه. خطوه كمان اخدتها بعد كده، بعد صراعات نفسيه كبيره جدا، ان انا ادخل في اعداد حكي عن التحرش. اتعلمت يعني ايه ان انا اقعد احكي عن تجربتي، وان انا اتكلم واقول انا تعرضت لتحرش. ان انا اقر بحاجه زي كده كانت خطوه كبيره جدا مني ان انا اقرها، حتى لو قدام سيدات بس اتعرضوا للتحرش، مش ان انا وحد من صحابي، لا هم يعني الخطوه دي كانت مفيده جدا بالنسبه لي. انا قعدت معاهم وقلت اتعرضت لدعم نفسي، وانتهى الدعم النفسي ده بان انا حكيت القصه كلها كامله، القصه بتاعتي اللي فيها انا كبنت عندها 10 سنين اتعرضت لمحاوله لتحرش ومحاوله اغتصاب. انا كتبت القصه بتاعتي دي اللي كانت يعني يعني جايه في يوم دعم المتحرش بهن، كان يوم تدوين من اجل المتحرش بهن، كانت الموضوع القصه تطورت لمسرحيه، والمسرحيه بيتم حاليا تعديل فيها في السيناريو في الحوار، يعني بتخرج كمسرحيه للنور. يعني الخطوه دي كانت مفيده جدا ليا. الدعم في نقطه ان انا الكلام اللي انا كتبته ده اخد سبورت من الناس، والناس قالوا لي لا انت كده اخدتي خطوه سابقه كمان مع نفسك. خلاني افكر في رسائل هي، خلاني حاجات كتير خلتني افكر في رسائل هي، ان انا اقعد في قعدات مع
سيدات عاديات جدا، مش مثقفات، مش من الناس اللي هم النشطاء وغيرهم. سيدات بيشتكوا من حاجات كتير، منها التحرش الجنسي، منها العنف الجنسي للمرأة، منها عادات وتقاليد مفهومة خاطئة. يعني حاجات كتير خلتني اقول انا محتاجة ان انا اكتب حاجة عليها اسمي وحاجة تنزل للناس، وجزء منها سرد ذاتي عني او عن التجربة دي. هرجع تاني لتجربتي اللي برضو يعني بدأت من سن 10 سنين بحالة تحرش في المواصلات العامة، ومن أثرها اللي فضل معايا أكتر من 15 سنة بيتراكم نفسيا وبيكون حاجز نفسي ما بيني وما بين الطرف التاني أو النوع التاني. خلاني كان لازم اخد وقفه مع نفسي واقول يعني لا، انا محتاجه ان انا اواجه مشكلتي واواجه المجتمع، واقول له ان مش انا السبب في اللي حصل ده. انا وقتها كنت طفله صغيره، ما كانش فيها اي شيء مميز غير ان انا انثى. ما كانش فيه حاجه مميزه بتدعو ان يحصل تحرش. طبعا ده كان في التسعينات. دلوقتي التحرش بقى شبه منظم، بقى شبه وسيله للتعبير عن رفض الاخر، مع كمان الفترة اللي احنا فيها والانحطاط الاخلاقي اللي وصل ليه مجتمعنا. الناس شايفة ان كل حاجة مباحة، والناس شايفة ان من حقي اي حاجة. اصبح الفكر يعني اصبح الوضع متفاقم جدا وغير محبب بصراحة. انا عاجبني ان احنا بنتكلم وان انا بروح وان انا وصلت لمرحله ان انا ممكن اتكلم في فيديو زي ده، ما عنديش اي مشكله ان انا احاول اقاوم. انا مش هقاوم حد، ولكن احاول ان انا اعرض تجربه زي دي للمجتمع. المجتمع لازم يشعر بيها، مش تجربتي انا بس، تجارب ناس كتير. تجربتي اللي موجوده في الكتاب وتجارب الناس اللي موجوده في الكتاب هم لازم المجتمع يطلع عليها. لازم الناس كلها تعرف ان فعلا البنت مش هي السبب، وان فعلا اللبس مش هو السبب، وان فعلا السن مش هو السبب، وان فعلا وجود الكائن اللي اسمه الانثى مش هو السبب. السبب بقى موجود عندنا احنا كلنا، سواء اناث او رجال. الافكار الذكوريه المرتبطه بان البنت حرام والبنت عيب والبنت مش لازم تعمل والبنت ما تتحركش والبنت ما تقولش والبنت ما تعيدش لازم تتغير. احنا محتاجين ان احنا نحمي عقولنا من الافكار دي، مش نحمي اجسادنا. محتاجين ان احنا نفكر اكتر من ان احنا نلبس غطاء وبرضه يتم التحرش وبرضه يتم كل حاجه خاطئه بتحصل. ما عنديش كلام تاني اكتر من انا بدعوكم تحكموا عقولكم في الحاجات دي كلها، وبدعوكم تكتبوا رسائل لكل الناس اللي بتعمل كده، حتى لو الناس دي مش شايفه الرسائل.